وكمان ابص على النادي وابص على اللعيبه وابص على طريقه النادي عامله ازاي. وقال في حاله توقيعي اخد 6 شهور كامله اقعد ادرس واذاكر وابص واشوف واعرف، ولا يسمح لاحد على الاطلاق بالتدخل في عملي. كمان قال انا ما بسمحش انه حد يقترب من غرف الملابس ولا من ملعب التدريب، زي فريرة كده بالتحديد يعني. ده كلامه. قال اذا كنتوا عايزين تنجحوا دي مش شروط، دي طلبات مدرب محترف. فقالوا له لا هتيجي عشان توقع. قال لهم لا مش هاجي اوقع، انا مش جاي اوقع، انا جاي اذاكر وجاي ابص وجاي اشوف. وبعدين قال لهم انا درست الزمالك اسم كبير، وقال لهم انا عرفت ان الزمالك خد تاني الدوري، والسنه اللي فاتت بطل دوري وكاس، يبقى معناه انه فريق في المقدمه، وانه السنه دي تاني دوري، وانه السنه دي في الدور قبل النهائي الكاس مصر. قال لك فريق قريب من البطولات، محتاج شيء من التنظيم وشيء من الضبط والربط والسيطره.